अदालत का आखिरी कार्रवाई में अटारनी जनरल ने अदालत में कहा कि ये सब अदालत झूठ पर मबनी है, ये सब फ्रॉड है। तो जज रऊफ ने अटारनी जनरल को कमरा अदालत से निकाल दिया और सदर सद्दाम हुसैन को फांसी की सजा सुना दी। देखें मुकम्मल वीडियो उर्दू और अंग्रेजी तर्जुमे के साथ। طلعوا من القاعة. Out, go out. ظل واقف، نتلو قرار الحكم. ظل واقف. نعم. واقف، نتلو قرار الحكم. استمع إلى قرار المحكمة واقفا. اسمع القرارات. اي واقفا، كن واقف. لا، قاعد. اوقف، وقفوا. جالس. لا تطويل. يلا جوزوا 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 منا، جوزوا منا، جوزوا منا. لا تطويل. حكي وياك. قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكاب عيش قتل الشعب. العمد كجريمة عيش ضد الأمة. الإنسانية وفق المادة أسقط العملاء. 12 أولا ألف بدلالة أسقط المادة الولاة. بدلالة المادة الله 12 أكبر. أولا ثانيا الله أكبر. ثالثا رابعا الله من أكبر. القانونية العراقية العليا رقم 10 لسنة 2005 قرارا على هالصفحة. هذا التقدير للمحكمة. ثانيا الحكم نحن على أهلها. صدام حسين مجيد نحن أهلها بالسجن 10 أولا دال بدلالة المادة 15 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية رقم 111 لسنة 1969 المعدل. تم رفع الجلسة. الله أكبر. وعاش شعبنا العظيم وأمتنا المجيدة وعاش المجاهدون. 3 أيام صار لنا مضربين عن الطعام احتجاجا على طريقة المعاملة منكم ومن الأسياد. فداك أمي وأبي شعب العراق، فداك أمي وأبي أيها البعث العظيم، أيها العراقيون. صيحوا الشاهد. شاكوشك على راسك. رفيق فاضل، سيادة القاضي. ماكو رفيق. لا. أمام محكمة يعني. شو اتفقنا قبل شوية؟ شو أنت هم تتفق وتبطل اتفاقك؟ احنا اتفقنا على لا، اتفقنا على أن لا نتفق. ضمان سير العدالة. اتفقنا. لا غير. هي عدالة.